ها ابو منصور رقيتين. هوبا. شو عندك؟ لا الرقي هذا واحدة بواحدة. اكتشف العلم الحديث ان الرقي منشط، يعطي طاقة. اي والله حق الدورة الدموية، يخليك ما شاء الله نشيط. اي تنقز بالبيت. شريت ترس وانيت برا، قاعد اوزع الفريج، يطلعون لي والله ابهاتي بالحلم، هذا رقيه وذاك رقيه. اي احسن من هالحبوب، كيماويات وتعب ودوخه، اي وتسمع اعراض جانبيه. هذا الرقي هذا، وفي منه اصفر. اي قررت اجيب 12. 12 شنو؟ رقيه؟ لا 12 ولد. مو احسن من هذاك العضو يجيب لنا رقي، هذاك يراقب الكواكب، شنو طالع من المجلس يراقب الكواكب. عمي سنة التكاثر هذه. عيال.